Bonjour et bonsoir à toutes et à tous. Salam alaikum azul flaoun. اليوم في قناة ديزات ديفر 2017 ندير لكم لا روسيت تاع غارانتيتا. فوالا نخلي لكم ما بيل مير هي اللي تريوسيها، هي اللي ديرها لنا اليوم. بسم الله على بركة الله. ما نقدم لكم اليوم لا روسيت تاع الكارانتيتا. الكارانتيتا يقولوا لها هكذا في دون الجيروا، ولكن في وهر نقولوا لها الكارانتيكا. فوالا سي اون روسيت مشهورة ياكلوها بزاف لي جون برا. سي ان ساندويتش با ترو شير et très nourrissant. Voilà. Et c'est très bon, c'est très bon. Donc voilà, comme tu vois les ingrédients, on a la farine de pois chiche. Farine de pois chiche راهي مرحية مليح. هاي لك. عندنا هنايا un paquet de 400 grammes. عندنا 1 litre et demi d'eau. 2 litres d'eau, pardon. عندكم القرعة هذه فيها 1 litre et demi وهنايا كاينة demi litre. Ça fait 2 litres. عندنا الملح، الكمون، شويه فلفل كحل، عندنا فيغ دو تي ولا فنيجل تاع الزيت، زيت عاديه يعني ماشي زيت زيتون، عندنا 2 زو، 2 حبات بيض، وعندنا 3 بورسيون دو فروماج. فوالا ومن بعد نزيد شويه حليب. دوك تشوفوا من بعد نزيد شويه حليب. On va commencer. نقطعوا نديروا لا فارين تاعنا في الطبسي هذا، الصحن هذا. هايليك هايليك. L'idéal c'est de la faire passer au tamis, بصح حنايا dès qu'on va la mixer après, ça ne pose pas de problème. Voilà. Alors, ندير 2 حبات بيض تاعي، ندير كاس تاع الزيت. Voilà, donc 1 verre de thé d'huile. ندير شويه كمون، un peu de cumin. ولكن ما نكترش باسكو كي تكتروا الكمون في لاباط في الماتيريال هذا تسمى تجي شويه مره. مي نزيدو نديرو الكمون على فان كي طيب. كاين اللي يحبوا الكمون معاها بزاف يديروا من بعد الكمون ودسو كي طيب ولا دون لو ساندويتش. ان بو دو بوفر نوار هكذا. فوالا نديرو 3 بورسيون دو فروماج. فروماج اللي عندكم، هذا ولا واحد اخر ولا كيغي ولا اللي عندكم. تولي تجي طريه بالفرماج. لا روسيت بازيك ما فيها لا فرماج لا حليب لا حليب لا والو. حنا تسمى دروكا تسمى on essaye d'améliorer un petit peu les recettes traditionnelles en ajoutant des ingrédients qui donnent un meilleur goût, une meilleure texture يعني au produit. Voilà, 3 portions de fromage وتجي très très bonne. Voilà. Voilà. الملح نملحو. الكارانتيكا تحب الملح بزاف. Bon, cela dit, il faut toujours goûter. ما كانش معيار يعني للملح يعني une mesure arrêtée. C'est en fonction des goûts. Et puis كاين اللي ياكل المسوس. مي الكارانتيكا تحب الملح بزاف. دروك انا ندير لها الملح دروك هذيك فونكسيون عيني هي ميزاني هكذا. ولكن من بعد كي نكمل كاع لا بريباراسيون لو ميلونج ندوقها ونشوف. J'ajoute un verre de lait, un petit verre de lait.
تما كاس صغير حليب. هاوليك تما sera bien sûr bien plus nourrissante هكذا. قلنا 2 لتر دو. هاي عندي هنايا قرعه ونص، ريتله ونص. نزيد النص اللي راني عيرتو ديال هيك في لو بو مزور هذا. فوالا نحرك شويه دابا. mélange tout. Voilà, نزيد الماء demi litre qui reste. كاين تاني une autre astuce، تقدروا تخلوا لاباغاي يرتاح. بلوس تخلوه يريح mieux c'est parce que la farine هذيك de pois chiche تشرب الماء وتخرج رطبة لا بات تاع الكرنتيكا. Voilà. Donc sans plus tarder, puisque راني رايحة نميكسيها le bâton mixeur, je vais arrêter de mélanger. Voilà. Là, on va aller doucement parce qu'il est trop plein. هاوليك لاباراي تاعنا بعد ما ميكسيناه بريسك 10 مينوت هكذاك باسكو ما خليتهاش تريح انايا. فوالا درت لا موس. نشدو ان بلا تاع الكوشه هكذا، ندهنوه مليح مليح جينيروزمون هكذا. باش ما تلصقلناش. فوالا Voilà, on va verser notre appareil là-dedans. On va نفرغوا هذا الميلانج. هيا بسم الله. ومن الفوق هكذا نزيد ان فيلي تاع الزيت هكذا من الفوق pour la dorure. فوالا باش تجينا دور. فوالا من بعد ما سخنا الفور مليح مليح، الفور لو فور سوا بيان شو، ندخلو لو بلا تاعنا. لا كويسون على حساب لا دورور، شاكين سون فور، كل وحده الفور تاعها.
مرة تطلي عليها وتشوفي الا كانت الاخر درك تشوفوا دو توت فاصون ا مومون دوني او ديبي دو لا كويسون نعاودو نحلو نخلطو شويه ومن بعد نخلوها اون فوا تجي لا كروت الفوقانيه بيان دوغي وتكون طايبه. ندخل الموس تاعي ونشوف خلاص نطفي عليها. On ne peut pas délimiter يعني un temps de cuisson. Chacun son four. Voilà. خلاص درك نديروها طيب في الكوشه ومن بعد نعاودو نقول لكم. 8 minutes هكداك 6 7 8 minutes de cuisson. نولوا الطاجين تاعنا راه بدا يجمد. كي بدا يجمد هكذا نفوت الفرشيطه هكذا. Je remue un peu هكذا ما تبقاش قاصحه من تحت ودخولي كيد من الفوق. نحرك شويه هكذا تما juste au début de la cuisson au début de la cuisson pour qu'il n'y ait pas de bourrelet هكذا non plus. نحركها هكذا شويه ونعاود نغلق عليها jusqu'à la fin. هاي الكرانتيكه تاعنا خرجناها من الفوق بعد ما حمارت من الفوق ولات شعلنا الفوق من الفوق ولات بيان دوغي. هاي ليك الي موالوز راكم تشوفوا فوالا الي كويت موالوز. فوالا درك نخلوها شويه تبرد ومن بعد نقسموها. واللي يحب يزيد فوقها شويه كمون شويه زيت زيتون يزيد. واللي يحب يزيد في الكاسكروت الا دار كاسكروت ولا في الطبسي الا كلاها اون مورسو باسكو سا سمونج اوسي على كويير يزيد شويه كمون وشويه زيت زيتون وتجي هايله وحتى هي طيبه. شو ومن بعد تشوفوها في طبق التقديم ان شاء الله. هاي ليك الكرانتيكه تاعنا بعد ما خرجناها من الفور وقطعناها راكم تشوفوا. ريغاردي لي كريموز فوالا لي كريموز elle est délicieuse bien sûr. elle est toujours تما difficile à couper يعني ما نقدروش ما نقطعوهاش comme il se doit كي تكون مازالت سخونه بزاف باسكو تروحها من ومن وما تشدش روحها. يلزم نستناو على الاقل كاردور ولا كي تبرد شويه نقطعوها باش بوغ افوار دو بو مورسو. مي سولا دي باش نوروها لكم باش تشوفوها راهي فيمونط راه فيان دو لا سورتير دو فور. هاي ليك قدروا يزيدوا لها شويه كمون من الفوق هكذا. هي تنتكل بالكمون فوالا شويه كمون من الفوق وبشويه زيت الزيتون والهريسه بيان سور. اللي يحبوا الهريسه يحبوا الحار فوالا شويه زيت un tout petit filet comme ça. هاي ليك bon appétit. c'est la bonne karantika. ان ديتاي تما هاد الكرانتيكا تنتكل سورتو اون ساندويتش. دونك نديروها في الخبز ونزيدو الهريسه والكمون وزيت الزيتون. هكذا يحبوها لي جون نوطامون لي جون دو لويست. كاين بزاف لي بتيت بوتيك هكذا كون يبيعوا الخبز والكرانتيكا فوالا. Partagez la vidéo, abonnez-vous à notre chaîne, cliquez sur la cloche باش يجيكم كل جديد. la chaîne DZ Divers 2017 ان شاء الله تنال اعجابكم. سيوها ما تندموش هايله بنينه. allez ciao à la prochaine vidéo ان شاء الله.